السلام عليكم الاخوان والاخوات، ومرحبا بكم معايا في مطبخي، مطبخ ام سلمى. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم واحد الكيكه بالقهوة كتجي رائعة في المذاق. نتمنى ان شاء الله تجربوها وتردوا عليا الخبر. المقادير كما كتشوفوا تقريبا جد سهلين في متناول الجميع. ان شاء الله غنبداو المقادير. فيهم 4 البيضات وكاس ديال السكر الخشن سنيده، وكاس ديال الماء طايب سخون ذوبت فيه 2 ساشيات ديال نسكافيه القهوة سريعة الذوبان، ونص كاس ديال بودره الشوكولات كوبيل، وكاس ديال الزيت الرومية، والدقيق على حسب الخليط ديال الكيك. علاش انا كنقول لكم دقيق على حسب الخليط؟ لحقاش كاين دقيق اللي كيشرب، كاين دقيق اللي لا. و3 الخمارات حمرين، والتزيين واحد دانون ديال الشوكولا، وواحد بيمو ديال طونيك شديتو فرتتو هكا. ان شاء الله غادي نزينو به. دابا غنبداو المكونات على بركة الله. غنبداو البيض مع سنيده ومن بعد المكونات الاخرين. من بعد ما طربنا البيض مع السكر، دابا غنزيدو الكاس اللي ذوبنا فيه قهوة سريعة الذوبان. هاد الكاس كان سخون وخلينا حتى برد اللي غنخلطو به. وغنزيد بودره الشوكولات والزيت وغنبدا نخلط. من بعد ما خلطنا كل هاد المكونات، دابا غنزيدو الدقيق. غنزيدو الدقيق والخماير غنزيدوهم. نتوما هاد الخليط تقدروا ديروه في الخلاط الكهربائي، طربوه مزيان باش ما يبقاو دوك الحبيبات ديال الشوكولات. انا اكتفيت غير بطرب اليدوي هكا. البنات هو من بعد ما درت الدقيق، غير انا منين درت الدقيق خلطته بالخلاط الكهربائي باش يحيدوا لي دوك الحبيبات ديال الدقيق. كما كتشوفوا الخليط كيف كيجي. انا تقريبا جبني هاد الزلافه ديال الدقيق قدتني فيها كاملة كلها درتها. الخليط كيف كيجي بحال هكذا. دابا غنخويها في ال moule ديالي اللي دهنته بالزبده. غنخويها في هذا ال moule ديالي اللي دهنته بالزبده وندخلها للفران. ها هي البنات خويناها، دابا غندخلوها للفران. غير البنات ال moule ديالي انا دهنته غير بالزبده فقط، بدون دقيق. ما درت فيه، ماشي ما درتش الزيت والدقيق ولا الزبدة والدقيق، درت الزبدة بوحديتها. دابا غندخلو الفران. وغتلاحظوا البنات ملي كتكبوا الخليط كتشموا ديك ريحه القهوة، كتجي رائعة، واحد الريحة كتاتي فيها زوينة بزاف. دابا غندخلها للفران. ها هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا كيف كيجي. راه كيجي غزال، والريحه ديال القهوة فيه واحد الرائحة زوينة بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوه. ها هو السمك ديالو كيف كيجي كما كتشوفوا. يعني قطعت لكم واحد ال morceau باش تشوفوه كيف كيجي البنات. ها هو كيف كيجي. درت ليه ياغورت شوكولا دهنتو بيض، ولحت عليه بيمو ديال الباستا ديال طونيك. كما كتشوفوا راه كيجي زوين بزاف. نتمنى ان شاء الله تجربوه. ولا عجبكم la vidéo ديالي ديري j'aime واشتركوا معايا في القناة باش يوصلكم الجديد ديالي مطبخ ام سلمى. وشكرا للاخوات بزاف بزاف اللي كيدعموني، شكرا ليهم بزاف، والسلام عليكم.